سيداتي سادتي، مرحبا بكم في الوكالة العقارية غلاب، حيث نحن متواجدون اليوم في مدينة الحمامات الجنوبية، وبالتحديد أمام ياسمين الحمامات، ونعرض عليكم للبيع هذا المنزل الجميل المتكون من 3 غرف وصالة، style traditionnel، غرفتين وصالة بالتحديد، مع حديقة كبيرة و un grand parking. شوفوا style هذايا، l'arc المعمول، l'entrée، ça démontre qu'il s'agit d'un style حمامتوا. هذايا style هذايا ما نلقاوه كان في الحمامات، ومتواجد برشا في مدينة الحمامات الشمالية والجنوبية. ندخلوا directement نلقاو رواحنا في الصالة. Donc كيما تشوفوا le style semi-ouvert, un salon avec un hall qui donne sur la cuisine. Et de ce côté-là, vous avez deux chambres à coucher. نبداو بالبيت الأولى، هذه البيت الأولى، شوفوا مكبرها avec placard، un grand placard، فهمتني؟ فيها شباك كبير واسع يدخل الشمس الصباح. Ensuite نخرجوا directement نتعداو على ال hall هذا اللي هو il peut être utilisé comme hall ولا salle à manger. عندنا deuxième chambre فيها كيف كيف une grande fenêtre و placard، ديما très important les placards. les بيوت واسعين كيما تشوفوا، هذه البيت واسعه ياسر. ها ensuite تتعداو لهنا، vous avez la cuisine، cuisine كبيره، très important، cuisine كبيره et ouverte، ça donne une ambiance conviviale، ماهيش شكل الدنيا كلها مسكره وواحد يحس روحه متقلق، كل شيء محلول على بعضه avec une grande fenêtre قبلي، وعندك la cuisine elle donne en face la salle d'eau. ندخل salle d'eau، يعني نطلع salle d'eau زاد واسعه. عندنا l'installation تاع ال machine à laver، ها. Oui. عندنا douche à l'italienne، voilà. Donc الدار هذه فيها تقريبا ما يقارب على 150 متر مربع، voire 155 à peu près couvert. Sans sauter la cheminée. وموجودة على مساحة تقريبا مساحة 400 متر مربع. سماح. انا نوقف شوية ال cheminée، هنا عندك belle cheminée وعندك un autre espace par là. Un autre espace تاع معمول تاع قعدة عربي et cetera. Voilà، ان شاء الله عجبتكم الدار هذه اللي تتميز بطابع خاص، تتميز زادة في المنطقة الموجودة فيها، منطقة هادئة وراقية، وتتميز بالقرب لياسمين الحمامات. On est à quelques minutes à pied في ياسمين الحمامات، on est à 5 minutes à pied de la plage، و voilà. Donc السعر بتاعها سعر مغري جدا، السعر 270 ألف دينار، قابل للنقاش، واللي تعجبه نجم نعاونوه في السوم et cetera. هاو سيدي، هذا العرض الثاني اليوم، وديما احنا نبحثوا على الديار باش نوريكم ونعرض عليكم pour satisfaire votre besoin. حدثكم فريد غلاب من الوكالة العقارية غلاب، وعليكم الاتصال على الرقم 22 048 233. شكرا، و les chaînes les séquences قاعدين يتواصلوا ونعرض عليكم حاجة أخرى في أقرب وقت.